السلام عليكم ورحمة الله، ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا. مش معنى ان اعياد الربيع خلصت ان احنا ما نعملش البريوش. هنعمل النهاردة ان شاء الله مع بعض البريوش او الكفلة او الشريك، ايا كان المسمى بتاعها، بس هنعمله النهاردة بطريقة حلوة جدا جدا. اتبعي الخطوات وهتطلعي قطعة بريوش محدش عملها زيك، وهتبهري اسرتك وضيوفك بشكل انت مش متخيلاه. يلا بينا على المقادير بسرعة. بسم الله الرحمن الرحيم. معايا كيلو من دقيق المخبوزات او جميع الاغراض او 5 نجوم الفاخر. معايا كمان بيضتين بدرجة حرارة الغرفة طالعين من التلاجة. 200 جرام من الزبدة الطرية جدا جدا. كوباية سكر، علبة زبادي، فانيليا، خميرة، والبيكنج باودر. ومعايا مكون اختياري هقولك عليه بعدين. طيب انا معايا هنا كيلو من دقيق المخبوزات، ويعني انصحك بجد تجيبي دقيق مخصص للمخبوزات ويكون منخول كويس جدا جدا. هحط عليه معلقه بيكنج باودر كبيره ونص معلقه ملح صغيره. تمام، هقلبهم مع بعض كويس. بعد كده كوبايه السكر بتاعتي هزودها مع الدقيق وهقلبه كويس جدا جدا مع بعض. تمام. في مكون اختياري هحطه دلوقتي، لو مش عندك ما تقلقيش خالص ولا تحطيه في بالك ولا تحطيه، اللي هو الكريم شانتيه. كل بس الفايده اللي هيعملها الكريم شانتيه ان هو هيخلي لي قطعه البريوش مش متخيلين هشه ازاي. خلاص، والطعم بيبقى في حته تانية فعلا حرفيا يعني. بس هو من غير المعلقه دي تحفه برضو. تمام تمام. طيب الخطوه بقى علشان تضمني ان البريوش بتاعك او اي معجنات بتاعتك تطلع مظبوطه مية مية، ان انت تعملي اختبار الخميره. لو انت عندك شك ولو حتى 20%، 20% ايه، لو عندك شك 2% ان الخميره مش سليمه، لازم تعملي الاختبار ده علشان مش بعد ما تخلصي الخطوات تندمي وتقولي الخميره بايظه. بتجيبي نص كوبايه ميه دافيه، عليها ظرف خميره ومعلقه سكر عاديه جدا، وبتدوبيهم مع بعض كويس جدا جدا، وبتغطي العلبه بتاعتك او الكوبايه بتاعتك وتحطي الكلام ده على جنب لمدة بالظبط يعني 5 7 دقايق. هتلاقي لو الخميرة كويسة هتلاقي الخميرة فارت وزادت والدنيا تمام. طيب نيجي للبيض بتاعنا. هحط عليه نقطتين كده من الفانيليا السائلة او ظرف فانيليا عادية بودر، وبحط عليه كمان معلقة خل صغيرة. والخل طبعا علشان زفارة البيض، انسي انك تشمي زفارة بيض في اي قطعة مخبوزات عندك مع الخطوات دي. وهربهم مع بعض كويس عشان يبقوا سهلين عليا في الاضافة اللي هنضيفها على الدقيق. تمام تمام. خلاص نيجي بقى للمكونات الجافة اللي احنا كنا شايلينها مع بعض. هنزود عليها ايه؟ اول حاجة طبعا الخميرة. انا مجرد ما عملت الخطوات كانت الخميره فعلا اختمرت وكانت حلوه جدا جدا. هزود الخميره بنص كوبايه الميه على الدقيق، وهاخد كل الكميه مش هسيب منها خالص. غطا العلبه كان عليه جزء من الخميره، هاخده برضو لان دي الكميه بتاعتي اللي انا عايزاها، مش عايزه انقص منها حاجه. تاني حاجه هحط عليها كوبايه لبن دافي. كوبايه لبن دافي، مش عايزه تحطي لبن بلاش. تمام، حطي ميه، مش ما تلتزميش باللبن ولا بالكريم شانتيه، براحتك خالص. الميه هتكتفي، هنكتفي بيها. بعد كده حطيت البيض. تمام، وبعد كده هحط الزبادي. حلو. الموضوع ان شاء الله سهل جدا وبسيط تمام تمام. ده الخطاف اللي انا هعجن بيه العجينه، خطاف العجان. ما عندكيش عجان، على فكره بايدك هتبقى تحفه. انتي بس هتعجيني شويه كده فيها بس هتطلع معاكي خطيره. دي علبة الزبادي، علبة الزبادي كاملة هحطها. مش عايزة تستعملي زبادي ما تستعمليش. عندك لبن بودر حطي لبن بودر. تمام. يبقى مش عايزة ان انا اكلفك، ما عندكيش زبادي ما تحطيش زبادي، ما عندكيش لبن ما تحطيش لبن، ما عندكيش حطي مية. عايزة تعجني بمية عجيني بمية. عندك لبن بودرة حطي لبن بودرة. عايزة تعملي خليط بين اللبن والمية حطي. يعني عايزة اقولك كمان انت ممكن تعمليه بالزيت يعني او بالسمنة. ما تتكلفيش، بس امشي على المقادير واستبدلي المكونات. هتطلع معاكي قطعة البريوش او الشريك او ايا كان، بجد تحفة. انا هنا كل اللي بعمله ان انا برفع السرعة واحدة واحدة علشان ابدأ ان انا الم العجينة. العجينة هتلم معايا بالشكل اللي انتي شايفاه ده، وهوريهولك هتبقى لسه ملزقة. هنحط بقى المادة الدهنية بتاعتها. هوريكي دلوقتي ان هي لمت بس طبعا هي لسه ملزقه يعني لسه عايزه عجن. تمام، فانا هزود لها الماده الدهنيه بتاعتها اللي هي الزبده. 200 جرام من الزبده على كيلو الدقيق، او كوبايه زبده طريه جدا جدا. طلعيها من التلاجة قبليها بيوم عشان تبقى طريه معاكي زي ما انت شايفه كده. لازم الزبده تبقى طريه يا جماعه. تمام.
تمام، بس مش سايحة، يعني هو الجو علشان حلو فهي مش هتسيح قوي، هتبقى طرية معاكي. فلما هتتعجن مع العجينة بتاعتنا هتبقى ممتازة. جميل. انا عايزة اوريكوا غلطة انا وقعت فيها. انا في اول الفيديو قلتلك لازم تجيبي دقيق مخصص للمعجنات. انا للاسف ما كنتش لاقية ساعتها دقيق مخصص للمعجنات، وجبت دقيق عادي لجميع الاغراض. لكن بجد فعلا في وصفات لازم تجيبي لها الدقيق المخصص ليها، علشان العرق والعرق والمطه بتاعتها تبقى مظبوطه. هو هيعمل عرق وهيعمل مطه وكل حاجه، بس كانت المشكله اللي واجهتني هنا ان انا احتجت ان انا ازود نص كوبايه دقيق على الكيلو الدقيق، لان نوع الدقيق اللي انا استعملته كان بيشرب السوائل وكان بيلزق خالص. تمام. طبعا انت هتشوفي المنظر ده هتقولي يا نهار ابيض العجينه بايظه. ابدا خالص، العجينه هتلم معاكي، وهوريكي دلوقتي حالا ان العجينه لمت. زودت بس نص كوبايه دقيق، والزبده اختلطت مع العجينه، وطلعت العجينه التحفه اللي انتوا شايفينها دي. قولوا لي بقى، قولوا لي على الجمال بجد. العجينه في ايديا فعلا زي ما بيقولوا زبده، جميله جدا جدا وطريه، وتحس ان هي هشه وخمرانه من قبل ما تخمر اصلا. اللهم بارك اللهم بارك. بجد الطريقه حلوه جدا جدا، وهتجربيها وان شاء الله تجربيها يعني وهتعجبك. انا صممت ان انا احطها قدامكم على الرخامه عشان اقول لكم ان هي ممكن تتعجن بالايد عادي جدا. انا كل اللي انا عملته ان انا بس لميتها بايديا. وعايزه اقول له كمان ان ملمس العجين تحفه جدا جدا، وانا شخصيا بحب جدا ملمس العجين. انا هنا لميت العجينه، ما عملتش فيها اكتر من كده، بحيث ان انا اضمن كويس جدا جدا ان هي مش بتلزق. وهوريكم حالا ان هي مش بتلزق، هي طريه فقط، طريه بس مش بتلزق في الايد يا جماعه. بس كده الموضوع سهل خالص. وهوريكي دلوقتي ابصوا المطه، خلاص هي بتمط معايا، يبقى كده خلاص هي اخدت العرق بتاعها وزي الفل اهو. هي مش بتلزق يا جماعه، هي طريه جدا جدا بس مش بتلزق. هحطها في بوله العجان تاني علشان تختمر. هرش رشه دقيق في قاع البوله ورشه دقيق فوق العجينه، وهغطيها بكيس بلاستيك وهحطها في مكان دافي مظلم، ويكون مثلا فرن البوتاجاز. افتحيه يعني تدفيه بس لمده نص دقيقه، وبعد كده اطفي عليه وسيب العجينه بتاعتك تختمر. تعالي بقى نشوفها تختمر لمده ساعه يا جماعه، والجو حلو لطيف يعني مش حر قوي، فتقعد معانا ساعه ساعه الا ربع، حلوه قوي قوي، مش محتاجه اكتر من كده. دي العجينه بعد ما اختمرت بجد ما شاء الله اللهم بارك. هتشوفيها دلوقتي، مش قادره اقول له كان ملمسها عامل ازاي. تحفه وخطيره جدا ومش بتلزق والله يا جماعه خالص، هي جميله جدا اتعاملت معاها بكل سلاسه. كل اللي انا هعمله دلوقتي ان انا هبدأ اقسمها. اول حاجة هقسمها لجزئين، وكل جزء هقسمه لجزئين، وهنكور الاجزاء كلها وهقولك ازاي بتشكليها. هنعمل النهاردة مع بعض 5 اشكال، ان شاء الله تجربيها وهتبقى سهلة جدا جدا وتعمليها وتبقى معاكي زي الفل. تمام. انا هنا كورت العجين لكور وهحطها على جنب. بس لما اجي اكور العجين واحطه على جنب ما اسيبوش كده يا جماعه للهوا، انا لازم اكون مغطياه كويس جدا علشان وش العجينه ما يشققش او ينشف من الهوا، فلما اجي اشكله يتعبني او ان انا كده بوظت العجينه للاسف. تمام. يبقى خطوه مهمه جدا ان انا بعد ما اقسم العجينه بتاعتي كده واقسمها لكور واحطها على جنب لازم اغطيها يا جماعه. الكوره الواحده هتطلع معايا قد ايه؟ هتطلع معايا مثلا قولي 8 10 قطع. ليه؟ لان انا هعملها بالجرام. قطعة البريوش الواحدة هعملها 50 جرام، فهتطلع معايا ما شاء الله اللهم بارك كمية. يعني عايز اقولك ان كيلو الدقيق ده كان مطلع لي مثلا 2 كيلو او 2 كيلو ونص كفلة او شريك، يعني ايا كان خلاص. فانا هاخد قطعة العجين وهحطه على الميزان، اطلع 50 جرام. القطعة البريوش الواحدة 50 جرام، بحيث ان هي لما تتعمل معايا يبقى حجمها يعني مش كبيرة قوي بحيث ان حد ياخدها ويقطع منها حتة ويسيب الباقي، ولا صغيرة قوي. هي تبقى ان شاء الله حجمها متوسط ومناسب جدا جدا. هعمل ايه؟ هعمل كل العجينة كور زي ما انتوا شايفين كده، واحطها على جنب، واجي افرد العجينة زي ما انتوا شايفين وابرمها. الفردة دي اللي انا بعملها قبل البرم بتطلع العجينة من جوه مورقة وتحفة تحفة تحفة، ومش قادرة اقول لكم بتبقى جميلة ازاي. يبقى انا الكور كلها بعملها وبسيبها متغطيه. اوعي تسيب العجينه مش متغطيه يا جماعه. ده اول شكل، الشكل التقليدي جدا جدا للبريوش اللي هو الشكل الحلزوني. سهل جدا جدا، وان شاء الله لو انت يعني مش عارفه تعملي اشكال الشكل ده هيتعمل معاكي مظبوط جدا، لان هو سهل جدا. اللي يبقى الخطوه دي يا جماعه
ان انا بفرد كرة العجين قبل ما اعملها رول او شكل اسطواني، ان انا بفردها الاول وبعد كده ابرمها على نفسها بحيث ان هي تطلع لي قطعة البريوش من جوه مورقة وحلوة. ده الشكل التاني من اشكال البريوش او المنجقونه او الشريك او ايا كان يعني. هعمله ازاي؟ اهو بصوا شايفين برمته حوالين نفسه كده، وبعد كده هقفله من الاطراف ببعض عشان اضمن ان هو يبقى ماسك في بعضه وما يفتحش معايا مع التخمير والتسويه. طيب الشكل الثالث برضو نفس الكلام، هفرد العجينه واعملها رول واعملها اسطوانه طويله. هعمله ازاي؟ هعمل حلزونه برضو بس ملفوفه من الناحيتين، ناحيه من اليمين وناحيه من الشمال، ويتقابلوا كده في النص، بيبقى شكلها حلو جدا جدا بعد التسويه بجد. هتشوفوا ان شاء الله معايا المراحل بتاعه التخمير والتسويه. هعمل من هنا هبرمها زي الحلزونه الاولانيه، بس هقف عند نص العجينه واجي عند الطرف التاني برضو هعمله حلزونه وهيتقابلوا في النص، هيبقى شكلها حلو جدا جدا. الموضوع ان شاء الله بسيط وسهل خالص، وتجربوه ويبقى سهل على ايدك مع الاستمراريه. طبعا الموضوع سهل على فكره. الشكل التالت هنعمل حرف الاس. هنعمل حرف الاس ازاي؟ هوريكم، استنوا. انا هنا الاول بفرد وبعد كده ببرم. هعمل حلزونة من الناحيتين بس عكس بعض، برضو ان شاء الله هتشوفوا معايا وهيبقى سهل عليكي. خلاص انا كده برمتها. هبدأ بقى من كل ناحية بالراحة كده اعمل شكل حلزونة بس هتبقى عكس بعض. خلاص اجي عند نص العجينة اقوم عاملة من الطرف التاني اهو العكس. هوريكم دلوقتي اهو، بصي. بس الموضوع ان شاء الله سهل وبسيط جدا جدا. ادي حرف الاس ولما بيستوي بيبقى شكله بقى بصوا جميل جدا جدا. هعمل ايه بقى في دي؟ هعملها 3 قطع. القطعة الكورة هقسمها ل3 قطع علشان هعمل ضفيرة صغيرة، وبرضو هقفلها كده. عايزة اقولك بقى ان ميزة ان انت توزني قطعة العجين قبل ما تشتغلي فيها التسوية يا جماعة. انت كل القطع هتدخل نفس الوزن، فكل القطع هتاخد نفس التسوية ودرجة الحرارة، فكل القطع هتطلع مستوية ومظبوطة ومفيش حتة نية او قلبها ني ولا اي حاجة خالص. طالما القطع قد بعض ونفس الوزن بتطلع مستوية وجميلة. ادي الضفيرة بتاعتي على قد بقى ما قدرت اعملها ان شاء الله، يعني طلعت حلوة جدا بعد التسوية. بس خلاص بمرمها بقى على بعض كده وبقفلها من الاطراف كويس عشان بس كده خلاص. بس كده الموضوع سهل جدا. تعالوا بقى شوفوا بعد ما خلصت التشكيل شكلها عامل ازاي. انا هنا كنت خلصت التشكيل كله وغطيتها ببلاستيك وقماشه نظيفه وبسيبها تخمر في مكان دافي. بس خلاص خمرت يا جماعه. تعالوا بقى شوفوا عملت ازاي. بصوا بقى قولولي الجمال، قولولي بجد تسلم ايدك، وان شاء الله تسلم ايدك انتوا كمان. عندي بقى هنا بيضه عليها فانيليا وعليها معلقه خل، بدهن بيه وش المعجنات كلها او المخبوزات كلها بتاعتي. وبعد كده بحط على الوش سكر ابيض عادي خشن سنترفيش يعني، او سمسم براحتك خالص. بس البريوش دايما معروف او مشهور بالسكر اللي هو السنترفيش ده. بعمل كل الكميه بتاعتي. عندي فرن انا مسخناه على درجه حراره 200 وبدخل الصاج بتاعي لمده ربع ساعه. وتعالوا شوفوا المنظر، تعالوا شوفوا المنظر والجمال، اللهم بارك. بجد حلو جدا جدا جدا. وهقول لكم على سر يخلي معاكم المخبوزات طريه لاخر لقمه: الميه. عندك بخاخه، اول ما المخبوزات بتاعتك تطلع من الفرن هاتي البخاخه ورش كده من بعيد عشان طبعا ما يتبلش جامد. انا ما كانش عندي بخاخه، جبت شويه ميه وبايديا كده رحت عملت ايه، رشيت عليها ميه لحد اخر قطعه. بجد يا جماعه بتطلع طريه جدا جدا وما بتنشفش ابدا ابدا. خلاص بغطيها بعد رشة المية وخلاص. السر التاني بقى اهو، اللمعة اللي بتشوفيها في المعجنات والمخبوزات في الافران هي دي بقى السر. شربات تقيل، او عندك حل تاني بقى لو مش عندك شربات هاتي مربى كريمي وخففي معلقة مربى بشوية مية صغيرين وادهني وش المعجنات بتاعتك. اي معجنات حلوة انت عاملاها ادهنيها بشربات تقيل او معلقة مربى مخففة مع شوية مية، وادهني المعجنات بتاعتك وهي دافيه. ما تسيبهاش لما تبرد علشان تبقى طريه معاكي. بس خلاص عايزه اقولك ان اللمعه دي بتفضل موجوده لحد اخر قطعه،
ما بتروحش ابدا. وعايزه اقول لك كمان ان انت ممكن تخزني في الفريزر الكميه اللي انت عاوزاها، يعني مثلا تسيبي الكميه اللي انت هتاكليها دلوقتي، والكميه التانية اللي انت مش قادره ان انت تستعمليها دلوقتي او عامله كميه كتير وخايفه عليها تبوظ بره التلاجة، حطي في اكياس في الفريزر وطلعيها. سيبيها بس 10 دقايق هتفك معاكي. عايزه تاكليها سخنه، عندك مايكرويف حطيها في الميكرويف، ما عندكيش ميكرويف سخني الفرن واقفليه وحطي فيه المخبوزات بتاعتك، هتلاقيها من سخونية الفرن دفيت وطريت معاكي اكنك لسه عاملاها بالظبط. بس كده. وصفة النهاردة والله سهلة وجميلة، واتمنى تجربوها وتعجبكم. هي جايه متاخره بس يعني بصوا عادي جدا جدا كانكم لسه بدري يعني. اعملوها في اي وقت والله بجد هتعجبكم جدا جدا جدا. مستنيه بقى ان انتوا تجربوها وتقولوا لي ارائكم، ومستنيه كومنتاتكم الحلوه اللي دايما بجد بتفرحني جدا جدا. يعني اتمنى كده اكون خفيفه عليكم كده، وان انا مبقاش دمي تقيل او رغايه كتير. محتاجه دعمكم طبعا، سبسكرايب بقى وشير ولايك كتير. وشكرا جدا جدا على كل حد بيقول لي كلمه حلوه. تمام تمام. انا عندي بقى فكره في موضوع ان انت ممكن تقدمي البريوش. انت ممكن مثلا لو عندك اطفال زي ما حواليك كده او شفت في اول الفيديو، في علب كده كرتون صغيره تحطي فيها قطعة البريوش بتاعتك وتغطيها وتديها لطفل مثلا جاي ضيف عندك او كده، هيفرح جدا جدا على فكرة، لانك بتميزيه. العلبة دي بتاعتك. دي كانت فكرة بس بسيطة يعني. شايفين الجمال؟ شايفين بجد؟ اللهم بارك بجد يا جماعة. ألف هنا وشفا لكل واحد أكل من البريوش بتاعي، وإن شاء الله بإذن الله انتوا كمان هتجربوه وهيعجبكم، وهتقولوا لي ان شاء الله ان انتوا اعتمدتوا الطريقه. حطوا بقى البريوش بتاعكم في علب نظيفه واقفلوها كويس جدا، او في اكياس وتشيليها في الفريزر وتطلعيها وقت ما تحبي. شكرا جدا جدا، واتمنى ان شاء الله وصفاتي تعجبكم. واي سؤال سيبوهولي في الكومنتس، وان شاء الله انا هرد عليكم. و يعني بجد مبسوطه قوي ان انا معاكم، وشكرا جدا ليكم، واقول لكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، وكل عام وانتم طيبين، واخواتنا المسيحيين كل عام وانتم طيبين. واتمنى ان شاء الله اسمع ارائكم وكومنتاتكم، وشكرا ليكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.